ورحمة الله تغشاه. عالجناه وسط اليمن في وسط العناية سكن، جانا علم زاد الحزن رائد مات الله يعين. حجة عم فيها حزن اي والله. في كل القلوب قد سكن، ما ينسوه طول الزمان كلا في حزن في أنين. شل الصوت يا ابو شهاب ناجي بعد خوف اي اكتئاب، والله. رائد مات عنا وغاب، كم يا هم كم يا عذاب. مات الجيد مات الذهب. ايه رحمة الله تغشاه. عالجناه وسط اليمن في وسط العناية سكن، جانا علم زاد الحزن رائد مات الله يعين. حجة عم فيها حزن اي والله. في كل القلوب.